أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض ويسألونك عن المحيض ويسألونك عن المحيض ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض فاعتزلوا النساء في المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن ولا تقربوهن حتى يطهرن ولا تقربوهن حتى يطهرن ولا تقربوهن حتى يطهرن حتى يطهرن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله فإذا تتطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله فإذا تطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله فإذا تطهرن فأتوهن من حيث من حيث أمركم أمركم الله الله من حيث أمركم الله إذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين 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 ويحب المتطهرين ويحب المتطهرين متطهرين متطهرين مت تا باریک طا موٹا ويحب المتطهرين ويحب المتطهرين بس إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين إن الله يحب
التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم فقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه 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 وبشر المؤمنين. وبشر المؤمنين. दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله وإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله فإذا تطهر فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم فأتوا حرثكم أنا شئتم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم فقدموا لأنفسكم وقدموا لأنفسكم فقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. وبشر المؤمنين.